نرجيله ما بيها دخان. ليش؟ مو قلت لك عوفها. خل اقوم اعزل. لا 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 والله، لا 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 لا. ما حدهم. لا والله، لا والله، على حسابي. خليهم يحمون، يطبون زبوني. يا الله، هلا ابو جاسم. حقك مدرب العضلات. الله بخير. الله ابو خير، والله والله والله. وين كذا؟ شك يا شيخ. ولوني. داب ربك. موجود. منو؟ بس كم واحد؟ بس هواي هوسه هيك. اقل من 15 تلقى، فوق ال 15 قديم. اكثر. اكثر، وانا عرفتهم يمكن. ما تقدر، ما تقدر، ما تقدر. راحوا راحوا راحوا. لا اختنقت، لا والله اختنقت، لا لا والله فوقينا اليوم. وين راحوا؟ انت مكتوب عليه، بس مكتوب عليه. انا شنو؟ مكتوب العضلات، شوف. هذول شلون هذول؟ انا اريد ارجع لاهلي. روح اروح. كم واحد ما قلت لي؟ انا صاحب. كم واحد قلت لك؟ كم واحد؟ بس وديني لها. كم واحد قال لك؟ كم واحد اليوم؟ 15، فوق 15. فوق 15 ما يخالف، 15 واحد. لكن فوق هيك يسوون وما ادري شنو ويستعرضون وهذا كل واحد يسوي هيك، ما يدرون بي انا شنو. انت جاي تسوي؟ انت جاي تسوي؟ انت تدري لو ما صديقه امر على وجهك؟ ليش فيها هاي؟ لك والله اخلي الطبيب شلون يخيط وجهك. فيها ورد. اهلك ماكو، اخليهم يفترون العالم كله يدورون قطع خيار وجهك. ويش فيها؟ ورا الناقيله، ما تعرف شنو هاي؟ فيها هاي محمد. لا لا، بس هو هاي، بس هاي ما تطلع كبيره، ما تطلع. خبط غطى وجهك، خبط غطى وجهك. ويا محمد، هاي فيها ورد هنا عادي. حبيبي احترم نفسك، لو ما صديق غير شيء اسوي. تعرف هاي شنو تورط مني؟ تدري هاي شنو؟ لا. هاي واحد غيرك ماكو يقطمه نصين. داب ربك. والله كائن من يوم. شنو؟ هاي من الصين أربعة أسوي أربعة. شوف شلون يهمبل عليهم. العرض حلو. هذا الجزء الثاني غير. شنو؟ بروسي بعد ما يقدر، قالوا لي أنت ماكو واحد يجيب بروسي بس أنت. داب قطع ربك. كلامك استاذ، وانت شنو تروح لبروس؟ هو شنو بروس؟ إيه، صدق شنو؟ بروس دي شنو؟ احنا ما عندنا نقاش على هذا، احنا ما عندنا نقاش، بس شنو النقاش القضية؟ وين المشكلة؟ المشكلة لغة ما عندنا، لا غراية ولا أكثر. ما تعرف تسوي طاين شاي طاين شاي؟ هلا لا ما أعرف. شايتين انا نفس. إيه، شلون هون؟ ابو انا معروف، حركات، كل شيء اسوي. لا محمد، انت جابك هنا محمد. تعال قاعد هنا، تعال تعال يا اخوي الفاهم، اخربط لك وجهك والله. اه. ها ايش بيها؟ ايش بيك؟ قدرتك بس علينا؟ صار له ساعه صبقنا راجديات، قدرتك بس علينا؟ كان مرة راح اقوم. صدق تحكي انت؟ وينك؟ مع الاسف عليك، بعد يمشي هذا ويانا. جهاد. بعد ما يمشي ويانا هذا. هذا قاعد يخوف، ننزل احنا. قوم قوم قوم، احنا وياك. قوم، احنا نجيب براك، بس هذا نجيب براك، بس اشرنا. روح روح، اوقف عدل، لا يقول يخاف من عندي. الله يساعدك يا ولد. راتي. روح ابوك، بس خل اضربه قدامه. اعطيك 200 ابو سيدي. اهلك ما يردوك، صار لك ساعه يا من. ها شنو؟ عندنا هذا بعد لا تطلعوا وياك. صدق كذي، ادري ما صحت لنا. ما صحت لنا. كان تقول انا وين لك راح يموت، هالفيله هالفيله هالفيله. خابر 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 على اسعاف، قد تجي الشيله، خل لحق بيه، راح يموت هذا. داب ربك. امير امير. قوته جنب بيتك كثر احنا علي يبيع بوزته، فضتن والله مالاته بطل من تاتته. جنب بيتك كثر يحمل.